اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في قناتنا قناه صيانه بالمنزل، المكان الامثل والافضل لصناعه المحتوى بناء التاثير والعلامه التجاريه من خلال الفيديو فقط. طبعا انا بحاول بقدر المستطاع ان انا اهتم بالاضاءه علشان الجوده بتاع الفيديو تطلع كويسه، وفي نفس الوقت الفيديو يعجبكم وتتفرجوا عليه للاخر. طبعا الفيديو ده ان شاء الله كله معلومات، حاول بقدر المستطاع ما تجريش الفيديو على قد ما تقدر علشان تقدر تستفاد بكل معلومه هنقولها النهارده في صيانه المروحه الستاند. زي ما وعدتكم ان احنا هنبدا النهارده صيانه في مروحه الستاند. الفيديو اللي فات طبعا انا ما نزلش الفيديو ده لسبب لان انا كان جالنا جهاز فكولين فاشتغلنا مع بعض. يلا بينا نبدا صيانه المروحه، وما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك في القناه علشان يوصلكم كل جديد. وما تنسوش كمان تقولوا لنا ايه الجهاز اللي نفسك تعمل له الصيانه الكامله، وهنبدا نتبع الاعطال الموجوده في الجهاز، وهحاول بقدر الامكان ان شاء الله ان انا اوفر لكم الجهاز ونعمل له الصيانه الكامله مع بعض. يلا بينا نبدا حلقتنا ونعمل صيانه كامله لمروحه ستاند. يلا بينا. اهلا بكم. طبعا هنبدا المروحه الستاند زي ما احنا شايفينها، الدنيا فيها متبعدره على الاخر والدنيا فيها مش مظبوطه. فعلشان نبدا نعمل مروحه نعمل صيانه كامله، هنبدا نفكها ان شاء الله، وهنغسل كل البلاستيك ده وهنخلي كل البلاستيك ده كل قطعه لوحدها. هنقيس الموتور مع بعض بالسيريا، نقيس الموتور مع بعض بالسيريا. تمام. عفوا، هنقيس الموتور مع بعض بالسيريا علشان نعرف اذا كان سليم ولا لا، ونتابع الاعطال بتاعته. مفيش، لو الموتور طلع سليم ان شاء الله هنشتغلوا مع بعض. ما طلعش سليم، في موتور عندنا نفس الموتور، وممكن ان انت تشتري له الموتور الجديد. ممكن تشتري الموتور الجديد، بيركب عليها الموتور الصيني وبيركب عليها الموتور الفيتنامي. الموتور الصيني عامل 95 جنيه، الموتور الفيتنامي عامل 145 من 145 ل 155 جنيه جديد. تمام. يلا بينا نبدا نحل المروحه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا كل الادوات البلاستيك دي كل ده هنغسله، كويس قوي. تمام. هنغسله وننضفه ونظبطه زي ما احنا شايفين كده. هنحطه في الميه وهنغسله ونشوف الدنيا ماشيه فيه. تمام. يلا بقى تعالوا كده على الستاند. تمام. يا رب بقى نكون كلنا تكون الصوره واضحه معانا وكلنا نكون شايفين. طبعا اول حاجه عندي بفكها 3 مساميرهم 4، 1 2 3 4. بفكهم علشان افك الوش من المروحه من الموتور. تمام. حاول تحافظ على كل المسامير بتاعتك، حاول تحافظ عليها علشان مفيش مسمار منك يتوه، وفي نفس الوقت تقعد بقى تدور عليه. هي بس مشكلة المسامير دي انها كل الحاجات دي هنغسلها طبعا زي ما قلنا البلاستيك ده علشان شكلها اوريك بس احنا بنعمل ايه. احنا بنرفع السنه دي لو انت شايفها اهي. برفع السنه دي برفعها لفوق بالماء، وبدوس على الغطا لتحت. الغطا ده لورا بدوس عليه لتحت علشان افصل المشبك ده. تمام. كل البلاستيك سليم، البلاستيك بتاعها سليم جدا، مفيهوش اي حاجه. كل الحكايه انه عايز يتغسل وتعمل الصيانه بتاعته كامله. واو، ده الموتور مكسور، تمام ماشي كده زي ما احنا شايفين. كل البلاستيك ده هيتغسل طبعا، كله هيتغسل بالصابون والزريل.
تمام. الموتور زي ما انتم شايفين جه لوحده اهو، جاي لوحده. طبعا البلاستيك ده هنفكه مع بعض برضه، نفكه كده ونخلي الوقت بعيد عن الموتور. السلك بتاع المايك شغل الكهرباء كده يمكن تعمل إضاءة قوية للدنيا كلها. تمام. المفروض هنا ان انا بفك صليبة طبعا. دي الأربع مسامير بتوعها. خلي بالك ان دي كل قطع المروحة زي ما احنا شايفين حالتها. هنتفرج على حالتها ان شاء الله لما نغسلها بالبريل. يعني انا عايز اغسلها ببريل وانضفها، ونغسل برضو الموتور بالجاز اذا كان فيه شغل. هنشوف وهنقيسه دلوقتي الاول مع بعض برمبة السيريا. تمام. كده احنا فكينا المروحة كلها وركناها على جنب وظبطناها. كده هتتغسل كل القطع البلاستيك بالرابسو او نجيب لها بريل ونغسلها غسلة نظيفة ونسيبها لما تنشف. وده كله ان شاء الله هنشوفه بالصوت والصورة. في جبنا مية اهي وحطينا فيها كل القطع البلاستيك اللي هنغسلها ان شاء الله. مفيش مشكلة كده. كل قطع البلاستيك وده هنبقى نمسحه ونظبطه لان انا شايفه شغال. لا كلهم شغالين. كل الحكايه عايزهم تحط لهم زيت بس، فهنزيتهم ونتفرج عليهم ان شاء الله. دلوقتي اللي هنعمله سينا دي نحطها في الميه ان شاء الله هتتغسل. هنقيس بقى الموتور بتاعنا ده نشوفه بس هينطق ولا لا. نقيسه بلمبة السيريا ونشوف هيشتغل ولا لا. هنجيب لمبة السيريا اللي عملناها مع بعض الفيديو اللي فات. قبل ما اوصلها خلي بالي من الطرفين دول، لان الطرفين دول هيبقى في طرف منهم فيه تيار كهربي. خلي بالك كويس قوي. لو قفلتهم الاتنين مع بعض اللمبة بتنور. تمام. باجي مع الموتور زي ما احنا شايفين اهو. تمام. ده كده لمبة السيريا. ولازم تبقى عارف حاجة مهمة جدا. بنسبة 90% في المواتير الصيني الموتور ده الاسود بيبقى كهرباء ثابت. كهرباء معايا هو الكهرباء اللي بيديني كهرباء لكل الاطراف، اللي بيديني للسرعات للثلاث سرعات دول، وده الكهرباء الثابت. فلو انا جبت لمبة السيريا زي ما قلنا كده شغالة اهي وثبت طرف منها على الاسود انت شايف كده وعلى الاحمر. انا عايزك بس تبص كده معايا علشان في هنا مشكلة. هي مش مشكلة قد ما هي معلومة لازم تفهمها. ماشي اوريها لك كده. لو انت حطيت على الاسود كده ومشيت على اي واحد شوف في شرارة بتطلع. لو انا خدت الالوان دي مع بعضها، خدت ده يعني ثبت ده
وخدت الابيض والاحمر كده، ده ملف شغال فيه كهرباء، ملف شغال فيه كهرباء، ملف شغال فيه كهرباء وفيه سرعه. لو انا خدت الاسود مع اي لون من دول الموتور ما بيشتغلش، الموتور بتاعي ما بيشتغلش، بس بيديني شرارة صغيرة، بيديني شرارة صغيرة. طيب انا هعمل بس حاجة كده برضو قدامكم علشان نعرف اذا كان الموتور ده موصل كهرباء ولا لا. تمام، باجي اقفل ده خلاص، انا عرفت ان الاسود كهرباء بقى في كل المواتير الصيني، بقفل ده خلاص. تمام، يبقى انا كده قفلت ده، وبوصل لمبة السيريا بتاعتي، وتحاول تخلي بالك من الاطراف الثلاثة انهم يكونوا بعيد عنك. ولو لمسته هنا في جسم الموتور نفسه ما بيدينيش كهرباء، معنى كده ان الموتور معزول. انا بقدر المستطاع ثبت بس الطرفين دول كده، مفيش كهرباء. معنى كده ايه بقى في الكلام ده يا جماعه؟ يعني انا كده عطيت للموتور كهرباء بتاعته، في نفس الوقت خدته على السرعات بتاعته، والموتور بتاعي نفسه ملفش. معنى كده ان الموتور ده فائد جهد، الموتور فائد جهد. ومعنى ان الموتور بتاعي فائد جهد معنى انه مستحيل هيشتغل، يبقى محتاج يتلف مره تانيه. طيب نجيب موتور مع بعض ونشوف ايه اللي هيحصل، او نجيب موتور برضو مستعمل نفس الفئه اللي احنا او الموتور اللي احنا هنعمله نظافه ونركبه على المروحه ونشوف الفرق بينهم ايه. يلا بينا ثواني هجيب الموتور وارجع لكم. بحاول معاك، انا كده بحاول معاك ان انا اجيب لك موتور من نفس الموضوع، نفس الحكايه، موتور قديم برضو جاي مع ده، الدنيا حلوه فيه سليمه، مفيش اي مشاكل، في المكثف بتاعه عايز يركب بس ويتقفل. هنقفل كل الكلام ده ونروقه مع بعض ونفكفكه ونظبطه. عايزين نشوف اذا كان الموتور شغال ولا مش شغال، نكشف عليه بالسريع. هو الموتور متوصل في البودي بتاعه. تمام، اشيل بس الوش ده. طبعا كل المسامير دي بقى بنغسلها ببنزين او بجاز او بتنر. تمام، وهو يفضل طبعا ان احنا نغسلها بالجاز او البنزين كويس، ونحط لها نقطة زيت خفيفة علشان ما تصديش. تمام، صيانة المروحة من امتع واجمل الصيانات اللي بتعجبك. يعني ان شاء الله لما هنغير جلب، لان انا برضه احتمال اغير جلب للموتور ده وهفكه قدامكم حته حته، طبعا بما انها بلاستيكه نظيفه فهنحطها برضه في الغسيل عشان نغسلها. لو لفيت الموتور، شايف طبعا كل ده لازم يتغسل. الموتور حلو. طيب انا عايز اقيس، بجيب الفيشه بتاعته اهي، فيشته دي، واشغله على اي درجه، وليكن درجه 2، مفيش مشكله خالص. وبجيب الفيشه بتاعتي بتاعت السيريا بوصلها. تمام، وبحطها في الفيشه، بلمسها بطرفين الفيشه. الموتور ده سليم، الموتور ده سليم. لو جبته مثلا على الدرجه الثالثه، تمام، موتور كان انتوا شايفينه. ثانيه واحده هركب لكم حاجه بس تشوفوا بيها ان الموتور. فبما ان الموتور على الكشف لمبه السيريا سليم، هركب بقى لمبه السيريا على جنب. معنى كده ان انا ما عنديش مشكله في الموتور ده لو وصلته على الكهرباء 220 مباشر. الموتور بنسبة 90% شغال، ولكن ينقصه
الصيانة اللازمة بتاعته. يبقى هنا كل الحكاية في الموتور ده انه عايز يتغسل. موتور نظيف، موتور كويس، هيعيش معايا بدل السنة 2 لو اتعملت له الصيانة بتاعته على أكمل وجه. هنبدأ نفكه طبعا من البودي بتاعه الخاص بيه، والبودي ده هنرميه في الغسيل بالمرة عشان يتغسل كده وينضف، وآخر كمان غسلة نظيفة. تمام. فقابلتنا مشكلة بقى، يعني الموتور تمام وزي الفل، ولكن قابلتنا بقى في الموتور ده مشكلة أنا ما خدتش بالي منها غير دلوقتي، هوريها لكم. ان الموتور كاسر قاعده، انا ما خدتش بالي منها. كاسر قاعده، يعني القاعده بتاعته اهي اللي بتركب مكسوره. معنى كده ايه؟ معنى كده ان الموتور ده لازم يركب له كفر او يركب له بودي صاج خارجي. هنطلع بقى المفك ده ونمسح الملف ونمسحه، ونمسح برضو العضو المتحرك، ونظبط الدنيا فيه وننضفه بقدر المستطاع. طبعا علشان الفيديو ما يطولش معانا انا هكتفي بكده النهارده. ما تنسوش تدعمونا باللايك، تشتركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم اشعار بكل حلقاتنا الجديده، ونشوفكم الفيديو الجاي. مع الف سلامه.